أعوذ بالله من الشيطان الرجيم चौथा पारा लन तना दो सूरतें 14 रकू सूरत आल इमरान मदनिय्यह के 20 रकू लन तना पारे में 11 रकू सूरत निसा मदनिय्यह के 24 रकू लन तना पारे में 3 रकू 4 पाँव पहले पाँव में 4 रकू दूसरे पाँव में 4 रकू तीसरे पाँव में 3 रकू चौथे पाँव में 3 रकू लन तना पारे का 11 रकू सूरत आल इमरान मदनिय्यह का 20 रकू तीसरे पाँव का 3रा रकू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्न फी खल्क़िस समावाति वल अर्ज़ि वख्तिलाफ़िल लैलि वन नहारि लआयातिन लिउलिल अलबाब الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير ولئن قتلتم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم 7वां पारा وإذا سمعوا 2 सूरतें 19 रकू सूरतुल माइदा मदनिय्यह के 16 रकू वइदा समिअू पारे में 6 रकू सूरतुल अनआम मक्किय्यह के 20 रकू वइदा समिअू पारे में 13 रकू 4 पाँव हैं पहले पाँव में 5 रकू दूसरे पाँव में 5 रकू तीसरे पाँव में 5 रकू चौथे पाँव में 4 रकू वइदा समिअू पारे का 17वां रकू सूरतुल अनआम मक्किय्यह का 11वां रकू चौथे पाँव का 2रा रकू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्रिही इज़ क़ालू मा अंज़लल्लाहु अला बशरिन मिन शै'इन क़ुल मन अंज़लल किताब अल्लज़ी जाअ
نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استحوته الشياطين في الأرض حيران وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين قل إني على بينة من ربي وآتاني رحمة من ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين